السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي من خلاله غادي نحاول نكملوا سلسلة التمارين الخاصة بدرس الترتيب في المجموعة التمرين الثاني فيه جزئين. الجزء الأول غادي نحاول نبرهنوا فيه أو لا نحاول نقارنوا فيه جذر إكس كاري زائد واحد و إكس بطريقتين مختلفتين، والجزء الثاني فيه سؤال آخر ما عنده حتى علاقة بهذا السؤال. إذا نمشيو الإجابة على لابارتي الأولى، سوا إكس دون ار إيطوال بلوس ليكن إكس عدد حقيقي موجب قطعا. كيف ما قلنا l'objectif de cette partie est de comparer racine de x carré plus 1 et x de deux manières différentes. الطريقة الأولى donc السؤال الأول comparer x carré plus 1 et x carré. Deuxième question, déduire une comparaison de ces nombres-là. Alors, نمشيو للإجابة. La méthode 1. Donc on va dire soit x dans r étoile plus معنى x عدد حقيقي موجب قطعا comparant x carré plus 1 et x carré. إذا هنا المقارنة كنظن بسيطة. علاش؟ لأن x كاري موجب، كتلاحظوا نفس العدد، وهنا زايد عندي العدد واحد اللي هو موجب، بمعنى أن هذا العدد راه بطبيعة الحال كبر من هذا العدد. إذا هذه ملاحظة ممكن نستعين بها، أو لا ممكن نحسب الفرق في من بين طرق المقارنة. ممكن أيضا نحسب الفرق ونشوف واش الفرق موجب أو سالب. دونك on a x carré plus 1 moins x carré donc égale 1. Donc c'est un nombre qui est strictement positif. Alors le premier nombre اللي هو x carré plus 1 est supérieur au deuxième اللي هو x carré. donc كنعرف بأن إذا حسبت الفرق ديال a ناقص b وقيسو عدد موجب، هذا دائما كيعطيني بأن a أكبر من العدد b. alors x carré plus 1 est supérieur strictement à x carré. إذا هذا الجزء الأول في السؤال في الطريقة الأولى. الجزء الثاني déduisons une comparaison de racine carrée de x carré plus 1 et x. إذا غادي نستنتجو مقارنة ديال هاد العددين. السؤال هو استنتاج. إذا فاش يكون السؤال استنتاج ضروري خاصني نستعمل السؤال اللي قبل أو الأسئلة اللي قبل. D'après la question 1, donc on a d'après la question 1, إذا غادي نشوفوا شنو عندنا في السؤال الأول ولاش باغي نوصل أنا. إذا عندنا حنا إكس كاري زائد واحد كبر من إكس كاري، وبغينا نقارنو جذر إكس كاري زائد واحد و إكس. إذا كيف ما كتلاحظوا بالنسبة لهذا العدد لهاد المرحلة هنا عندي غير جذر مربع اللي كاين اختلاف بين هاد العددين. إذا إلا بدينا بهادي غادي ندخل جذر مربع على العددين بجوج. دونك عندنا إكس كاري زائد واحد كبر من إكس كاري. Alors, la racine carrée de x carré plus 1 est supérieure strictement à racine carrée de x carré. إذا هذه كنعرفها. إذا كانوا عددين موجبين حيث a أكبر من b، إذا راه جذر a كيبقى أيضا أكبر من جذر العدد b. إذا هنا المشكل اللي كيوقع هنا هو أن بعض التلاميذ كيقول بأن جذر إكس كاري راه هي إكس. هذا هو الخطأ اللي ممكن يوقع هنا. هو ماشي إكس، إذا وهو القيمة المطلقة ديال إكس. علاش؟ لأن في هذه الحالة إلا بغيت نختزل جذر مربع أو كاري دائما خاصني ندرس الإشارة ديال إكس. إذا عندنا القيمة المطلقة ديال إكس هي جذر إكس كاري اللي هي يا إما إكس أو لا ناقص إكس. إمتى كتكون إكس؟ بطبيعة الحال إلا كان إكس موجب،
وناقص إكس إذا كان إكس عدد سالب. إذا حنا عندنا في التمرين إكس عدد حقيقي موجب قطعا، وبالتالي جذر إكس كاري دونك تساوي كتقول لنا قيمة مطلقة ديال إكس، واللي هي في هذه الحالة إكس، سيتادير هنا la racine carrée de x carré plus 1 est supérieure strictement à la valeur absolue de x, d'où la racine carrée de x carré plus 1 est supérieure strictement à x. Ici, on a la valeur absolue de x égale à x, car x est un nombre réel strictement positif. إذا هذا بخصوص الجزء الأول من السؤال، يعني مقارنة هذه العددين باستعمال الطريقة الأولى. الطريقة الثانية من بعد ما نمسح سبوره. بالنسبة للطريقة الثانية غادي نحاولوا أيضا نبينوا فيها أن جذر إكس كاري زائد واحد أكبر قطعا من إكس. السؤال الأول بين أن جذر إكس كاري زائد واحد ناقص إكس تساوي واحد على جذر إكس كاري زائد واحد زائد إكس. إذا في هذا السؤال قبل ما نبين أو نستنتج المقارنة، إلا لاحظتوا معايا في هذا السؤال هنا عندنا نفس العدد، غير هنا عندنا ناقص وهنا زائد. إذا هذا العدد هو المرافق ديال هذا العدد. إذا بإمكاني أيضا نجاوب على هذا السؤال هذا بطريقتين، يعني كاين اللي غادي يمشي يحسب الجداء ديال هاد العددين. إذا حسبنا الجداء خاصنا نلقاو هو العدد واحد، أو لا الفكرة الأخرى هي أنني هذا العدد غادي نضربو في المرافق ديالو اللي هو هذا العدد اللي عندنا في المقام. ألوغ الطريقة الثانية méthode 2. La première question montrant que la racine carrée de x carré plus 1 moins x égale 1 sur la racine carrée de x carré plus 1 plus x. Donc on va dire soit x dans R étoile plus x عدد حقيقي موجب قطعا. غادي نحسبو هاد العدد هنا racine carrée de x carré plus 1 moins x égale، دونك كيف قلنا غادي نضربو في المرافق جذر x كاري زائد واحد ناقص x عامل لي جذر x كاري زائد واحد زائد x. إذن هذا العدد هو مرافق هذا العدد في هذه الحالة على نفس القيمة، هي جذر x كاري زائد واحد زائد x. إذا بطبيعة الحال هنا راه كنتكلم على متطابقة هامة اللي هي جذر x كاري زائد واحد أو كاري ناقص x أو كاري على le dénominateur racine x carré plus 1 plus x. Alors ici donc هنا بإمكاني في هذه الحالة نختار جذر مربع مع أو كاري، غتبقى عندنا x كاري زائد واحد ناقص x كاري على المقام اللي هو جذر x كاري زائد واحد زائد x. إذا x كاري وناقص x كاري أعداد متقابلة نختزلو بها، وفي الأخير غنحصلو على الجواب اللي هو واحد على جذر مربع x كاري زائد واحد زائد x. إذا هذا بخصوص السؤال الأول في الطريقة الثانية. السؤال الثاني déduire une comparaison de racine carrée de x carré plus 1 et x. إذا غنعاود عاوتاني نستنتجو مقارنة، يعني خاصنا نبينو كيف ما لقينا في الطريقة الأولى بأن جذر x كاري زائد واحد أكبر من x. السؤال دائما هو استنتاج. إذا استنتاج خاصني نخدم فيه بالسؤال الأول. السؤال الأول فيه بين أن الفرق ديال هاد العددين كيساوي هاد القيمة. هنا نكتبو السؤال الثاني ديدويزون une comparaison
de racine carrée de x carré plus 1 et x. On a, d'après 1, la question 1, عندنا الفرق من بين طرق المقارنة. عندنا الفرق جذر إكس كاري زائد واحد ناقص إكس تساوي واحد على جذر إكس كاري زائد واحد زائد إكس. إذا من بعد ما كنحسب الفرق كنمشي نشوف الإشارة ديال هذا الفرق واش موجب أو سالب. إذا عندنا البسط راه عدد موجب، واحد عدد موجب، وحتى المقام عدد موجب. علاش؟ لأن جذر إكس كاري زائد واحد موجب قطعا، والعدد إكس عندنا دائما هو عدد حقيقي موجب قطعا. إذا خارج عددين موجبين هو عدد موجب. إذا غنكتبو بأنه strictement positif car 1 positif, strictement positif, et racine carrée de x carré plus 1 strictement positif, et x strictement positif pour tout x dans R étoile plus، يعني x عدد حقيقي موجب قطعا. alors الفرق قلنا موجب، هذا يعني أن العدد الأول كبر من العدد الثاني. دو racine carrée de x carré plus 1 est supérieur strictement à x. إذا هكا نكونو بينا أن هذا العدد جذر إكس كاري زائد واحد أكبر من إكس باستعمال طريقتين مختلفتين. إذا غادي نمشيو من بعد للإجابة على الجزء الثاني من هذا التمرين. بالنسبة للجزء الثاني من هذا التمرين، السؤال كيقول سوا إكس دون إر إيتوال بلس، دائما إكس عدد حقيقي موجب قطعا، comparer racine x carré plus 1 moins x et 1 sur 2x. إذا غنحاولوا في هذا السؤال نقارنوا هاد العددين. بطبيعة الحال من بين طرق المقارنة ممكن نحسب الفرق. إذا غنحاولوا أيضا هذا السؤال غنجاوبوا عليه بطريقتين مختلفتين. الطريقة الأولى on va dire soit x dans r étoile plus on a. إذا غنحسبوا الفرق ديال هاد العددين، جذر مربع إكس كاري زائد واحد ناقص إكس ناقص واحد على جوج إكس يساوي. إذا في لابارتي الأولى كنا في الطريقة الثانية بينا بأن جذر إكس كاري زائد واحد ناقص إكس كتساوي واحد على جذر إكس كاري زائد واحد زائد إكس. إذا كنا بينا فيها باستعمال المرافق. ثم عندي ناقص واحد على جوج إكس. إذا من بعد غادي نحاول هنا نوحدو المقام. إذا المقام الموحد غادي يكون هو الجداء ديال هاد العددين، جذر إكس كاري زائد واحد زائد إكس فوا 2x. إذا بطبيعة الحال هذا العدد ضربته في 2x حتى واحد غادي نضربها في 2x غتولي عندنا 2x ناقص، هنا عندنا المقام هو 2x يعني ضربنا في هذا العدد. إذا حتى هذا واحد غنضربو في هذا العدد، وما نساوش نضربو هاد لو دينيميناتور كله في موان 1. تولي عندنا ناقص جذر إكس كاري زائد واحد ناقص إكس. إذا غادي نحسبو دابا عندنا 2x moins x اللي هي x moins la racine carrée de x carré plus 1 sur le dénominateur اللي هو racine carrée de x carré plus 1 plus x fois 2x. alors دابا غادي نستعملو لا بارتي الاولى بالنسبة للمقام. إذا هذا هو الحساب ديال الفرق، فرق العددين، هذا ناقص هذا العدد. لاحظوا المقام دائما موجب. علاش؟ لأن هذه القيمة موجبة، إكس أيضا موجب لأن إكس عدد حقيقي موجب قطعا، وأيضا 2x راه موجب قطعا. إذا الإشارة ديال الفرق هي إشارة البسط. دونك
on va dire le signe de racine carrée de x carré plus 1 moins x moins 1 sur 2x, bien sûr, sur R étoile plus, est celui de x moins la racine carrée de x carré plus 1. وحتى هذا راه كنعرف الإشارة ديالها. Donc, la justification car racine carrée de x carré plus 1 plus x fois 2x est strictement positif pour tout x dans R étoile plus, يعني x عدد حقيقي موجب قطعا. Alors, on sait que dans la première partie, que racine carrée de x plus 1 est supérieure strictement à x. بينا هذه في السؤال الأول، لا بارتي الأولى، بينا أن هذا العدد كبر من x وبالتالي x صغر من هذا العدد، إذا الفرق فهو سالب. Or, x est inférieur à la racine carrée de x carré plus 1, ici d'après la première partie. Donc, x moins la racine carrée de x carré plus 1, elle est négative. Donc, هذا العدد سالب، إذن سالب على موجب كيعطيني عدد سالب. D'où x moins la racine carrée de x carré plus 1 sur la racine carrée de x carré plus 1 plus x fois 2x, elle est négative, c'est-à-dire la racine carrée de x carré plus 1 moins x moins 1 sur 2x, elle est négative. Par conséquent, إذا هاد القيمة راهي هادي، هو الحساب اللي حسبنا. إذا إلا كان الفرق سالب بمعنى أن هاد العدد أصغر من هاد العدد، يعني جذر إكس كاري زائد واحد ناقص إكس أصغر من واحد على جوج إكس. إذا هذا بخصوص الجزء الثاني من التمرين الثاني. إذا غنحاول نجاوب على هذا السؤال أيضا باستعمال طريقة أخرى من بعد ما نستعصبوها. سؤال باستعمال أيضا الفرق، ولكن غنستعملو طريقة أخرى، ميثود 2. إذا أيضا غنحسبو الفرق، soit x dans R étoile plus en a, donc la racine carrée de x carré plus 1 moins x moins 1 sur 2x. إذا غنوحدو المقام هكا، المقام موحد هو 2x، دونك بطبيعة الحال هنا عندنا على واحد بمعنى هذا العدد خاصنا نضربو في 2x. إذا غيولي عندنا 2x racine carrée de x carré plus 1. هنا عندنا x sur 1 حتى هي خاصنا نضربها في 2x، ça sera x fois 2x اللي هي 2x carré moins 2x au carré. وهنا بطبيعة الحال عندنا المقام 2x، يعني العدد واحد غيبقى عندي كيف ما هو. إذا من بعد غادي عندي الجمع التبادلي، ممكن نبدا بهاد ناقص 2x كاري، دونك ناقص 2x كاري plus 2x racine carrée de x carré plus 1 et moins 1. Le tout sur 2x. Alors, après, غادي نعملو بواحد ناقص. إذا عملنا بناقص واحد عندنا هنا 2x أو كاري، هنا غادي نقلبو الإشارة غتولي موان، هنا متنساوش عملنا بناقص موان 2x racine carrée de x carré plus 1، وحتى هنا غتقلب الإشارة غتولي زائد واحد. Le tout sur 2x. Après, هاد 2x كاري غنكتبها هي x كاري plus x كاري، donc هي موان
غنكتبها على شكل إكس كاري زائد إكس كاري، وهاد واحد غادي نجيبها هنا، غنكتب إكس كاري زائد واحد، وبقى إكس كاري غنخليها حتى للآخر، موان دوز إكس جذر إكس كاري زائد واحد زائد إكس كاري. هنا علاش كندير هادشي كامل؟ لأن هادشي كيتعلق الأمر بواحد المتطابقة الهامة. أنا كنبين هنا غير الصيغة ديالها. إذا لاحظوا إكس كاري بلس إكس كاري هي دوز إكس كاري، وهاد أن جبتو هنا. لو تو سور دوز إكس. بيان سور هاد إكس كاري بلس أن ممكن نكتبها هي غاسين إكس كاري بلس أن لو تو كاري. دونك توجور عندنا الموان، هنا غنكتب جبر إكس كاري بلس أن أو كاري هنا moins 2x racine carrée de x au carré plus 1 plus x carré, le tout sur 2x. إذا هنا الأمر كيتعلق بمتطابقة هامة مكتوبة على شكل a au carré moins 2ba هي هذه بلس b au carré، حيث a هو جذر إكس كاري زائد واحد و b هو العدد إكس. دونك إيكال موان راسين كاري دو إكس كاري بلس أن موان إكس لو تو أو كاري سور دوز إكس. إذا ممكن نعاودو نتأكدو أن عندي أ ناقص b أو كاري هي أ أو كاري موان دو أ فوا b أو بيان b فوا أ وهاد القيمة بلس ب أو كاري اللي هي إكس أو كاري. دونك هذه هي المتطابقة الهامة اللي كنتقلبو عليها. ألوغ من بعد ما حصلنا على هاد الصيغة، دابا بإمكاني نشوف الإشارة. كنعرف بأن أي عدد كيف ما بغا يكون الإشارة ديالو، إلا كان أو كاري إلي توجور بوزيتيف، هذا توجور بوزيتيف مضروب في الموان دونك نيجاتيف. هذا العدد كله نيجاتيف، وعندي دوز إكس بوزيتيف. علاش؟ لأن إكس عدد حقيقي موجب قطعا. إذا هنا ممكن نكتبوها مباشرة إلي نيجاتيف كار racine carrée de x carré plus 1 moins x au carré strictement positif, quel que soit x dans R étoile plus, même dans R, donc un des moujeb, avec le moins les négatif, et 2x est strictement positif pour tout x dans R étoile plus. Alors, بينا بأن الفرق سالب، d'où racine carrée de x carré plus 1 moins x moins 1 sur 2x négatif, c'est-à-dire racine carrée de x carré plus 1 moins x, il est inférieur strictement à 1 sur 2x. إذن هكا نكونوا جاوبنا على السؤال الثاني بطريقتين أيضا مختلفتين. نكونوا انهينا التمرين الثاني. في الفيديو المقبل غنتكلموا على باقي التمارين.